وكان يوسف غلاما جميلا وكان يوسف غلاما ذكيا وكان أبوه يعقوب يحبه أكثر من جميع إخوته. ذات ليلة رأى يوسف رؤيا عجيبة، رأى 11 كوكبا ورأى الشمس والقمر كل يسجد له. تعجب يوسف الصغير كثيرا وما فهم هذه الرؤيا، كيف تسجد الكواكب والشمس والقمر كل يسجد له؟ يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. وكان يعزف نبيا، فرح يوسف بإخوته فسيكون لك شأن. هذه الرؤيا بشارة بعلم ونبوة. وقد أنعم الله عليك وعلى إسحاق، وقد أنعم الله جدك على إبراهيم، وإنه ينعم عليك وينعم على آل يعقوب. وكان يعقوب نبيا وكان يوسف كبيرا وكان يوسف غلاما جميلا. وقال يا ولدي لا تخبر بهذه من إخوتي، يا أبت إني لا تخبر بهذه من إخوتي. أكتفي بهذه الكلمات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.